الابتزاز، الترهيب والاتجار بالمخدرات والسلاح مع الخطف والتزوير والقتل، كل هذا لتحقيق النفوذ وجني أكبر قدر من الأموال. ومن يقف أمام هذا المخطط يكون واحدا منه: الموتى. بالحديد والنار والالتزام بما تسميه ميثاق الشرف شكلت هيكلها التنظيمي. ظهرت لأول مرة في جزيرة صقلية الإيطالية، وأصبحت بسرعة واحدة من أقوى فروع المافيا الإيطالية وأذكاها في عالم الجريمة المنظمة. مافيا كوزا نوسترا، إمبراطورية في الخفاء. قبل أن نبدأ لا تنسوا أن تدعمونا بإعجاب ومشاركة مقاطعنا مع أصدقائكم لمزيد من العطاء إن شاء الله. على مر أكثر من قرن أثارت المافيا الإيطالية الرعب والإثارة معا في قلوب الناس بسبب خطورتها وقسوة أعمالها التي تتسم بالعنف والدموية، في سبيل الحصول على المزيد من المال والقوة والنفوذ. وتعبر كلمة مافيا عن مصطلح يستخدم لوصف عصابات الجريمة المنظمة التي تتحالف فيما بينها وفق بنية تنظيمية مشتركة وقواعد سلوكية موحدة. وقد التصق مصطلح المافيا أكثر بعصابات المافيا الصقلية التي سمت نفسها فيما بعد بكوزا نوسترا، والتي تعني بالإيطالية ملكنا. وتشير أغلب المصادر أن المافيا ظهرت في نهاية القرن الثالث عشر في جزيرة صقلية، وكانت حركة نضالية ضد الحكم الفرنسي للجزيرة الذي استطاعوا التخلص منه لتصبح أسر المافيا تشكل أهم طبقة في المجتمع الصقلي، حيث أصبح أعضاء هؤلاء الأسر يعملون على حماية أراضي الفلاحين وممتلكاتهم مقابل الحصول على عوائد مادية. وخلال القرنين الثامن عشر والتاسع عشر عمل أعضاء هذه الفرقة على تشكيل جيشهم الخاص لتزداد قوتهم التي جعلت منهم قادرين على ممارسة الابتزاز والمساومة مع أصحاب النفوذ والأملاك. وبالفعل أصبحوا أقوياء لدرجة أنهم انقلبوا على ملاك الأراضي وابتزوهم في ممتلكاتهم من أجل الحصول على مبالغ مالية كبيرة مقابل حمايتهم. وبذلك أصبحت كوزا نوسترا هي المسيطر الفعلي والحقيقي على جزيرة صقلية، علاوة على نفوذها في سياسة روما الداخلية، الأمر الذي أكسبها شعبية كبيرة لدى أهالي الجزيرة الذين أرادوا الانضمام إليها بالآلاف. وهذا تماما ما كانت تريده كوزا دون نسيان ميثاق الانضمام أوميرتا. أوميرتا ميثاق يحث على الأعضاء الجدد أن يلتزموا السرية والصمت وعدم تقديم أي معلومة للسلطات القانونية أو أي جهة أخرى تحت أي ظرف من الظروف. تمثل العائلة نواة المافيا، إذ تتكون المافيا من عدة عائلات تجمعها رابطة الدم أو الزواج وأحيانا الصداقة. ويشكل رؤساء العائلات الأقوى لجنة وظيفتها الرئيسية هي القضاء، يكون فيها زعيم العائلة هو أكثرها قدرة على الإدارة والقيادة ويسمى الدون.
على الرغم من أن كوزا نوسترا صقلية المنشأ، استطاعت الانتقال إلى أمريكا. مع وصول بينيتو موسوليني إلى حكم إيطاليا ما بين 1922 و 1943، الذي اعتبر رجال المافيا تهديداً لنظامه الفاشي، وتمكن من حبس الكثير منهم. وبالفعل نمت المافيا في أمريكا في بداية القرن العشرين بعد هجرة الصقليين إليها، وكان الدون جوزيف بونانو هو المسيطر على فرع المافيا الجديد في أمريكا. فبعدما سيطرت كوزا نوسترا على مدينة نيويورك، توسعت إلى أن أصبحت تدير أعمالها الإجرامية عبر التراب الأمريكي قاطبة، تحت قيادة 5 عائلات بشكل يحاكي ما كانوا يقومون به في صقلية من خلال القوانين والهيكل التنظيمي ذاته. وعلى الرغم من العداء الشديد بين الحكومة الأمريكية وعصابات المافيا الإيطالية على أراضيها، فإنها وجدت نفسها مضطرة للتعامل مع المافيا خلال اجتياح إيطاليا وصقلية في الحرب العالمية الثانية عام 1943. فقد أمد أحد زعماء المافيا واسمه لاكي لوتشيانو مع أعضاء آخرين في المافيا الذين اعتقلوا خلال هذا الوقت أمريكا بمعلومات مهمة للاستخبارات، والذين استخدموا نفوذ لوتشيانو لتسهيل الطريق أمام القوات الأمريكية هناك في إيطاليا. فقد سمح للوتشيانو بإدارة شبكته من زنزانته ثم الإفراج عنه لاحقاً وعن عدد من أعضاء المافيا وترحيلهم إلى إيطاليا. وفي أواخر ثمانينيات القرن الماضي شنت الحكومة الإيطالية حملة شرسة ضد رجال المافيا، حيث أدين 338 شخصاً من كوزا نوسترا بتهم مختلفة. وعلى إثر ذلك شنت كوزا حرباً ضد الدولة الإيطالية تحت قيادة الزعيم الجديد سالفاتوري توتورينا. فقد اغتال القاضي جيوفاني فالكوني عام 1992 هو وزوجته و3 من حراسه خارج باليرمو. وبعدها بشهرين فقط تم اغتيال القاضي باولو بوريسيلينو الذي تولى قضيتهم خلفا لصديقه الراحل جيوفاني فالكوني. على إثر ذلك اعتقل رينا وحبس في عام 1992 وبقي في السجن إلى أن توفي عام 2017. تضاءل وجود المافيا الإيطالية في فترة التسعينيات وبداية الألفينيات، إلى أن ساد الاعتقاد بأنها انتهت تماماً من الوجود، إلى أن المدعي العام الإيطالي لتلك الفترة أعلن خلال مؤتمر صحفي عام 2018 أن كوزا نوسترا قد عادت إلى العمل وفق القواعد الراسخة والتقليدية لعملها. وبحسب تقرير صدر عن مكتب التحقيقات الفيدرالي الأمريكي، يقدر عدد أعضاء كوزا نوسترا و3 جماعات للمافيا الإيطالية الرئيسية الأخرى كامورا واندرانغيتا وسكارا كورونا يونيتا بحوالي 250 ألف عضو في جميع أنحاء العالم.